جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم، ويروى أنه قد ذكر ذلك في خطبة الجمعة والنبي صلى الله عليه وسلم يخطب. قال: يا محمد متى الساعة؟ يا محمد متى الساعة؟ فقال له النبي صلى الله عليه وسلم بعد أن أعادها عليه مرارا، قال له: ماذا أعددت لها؟ فقال له: ما أعددت لها كثير عمل، ولكني أحب الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: أنت مع من أحببت، أنت مع من أحببت. فكان الصحابة رضي الله عنهم يستبشرون أيما استبشار بهذا الحديث العظيم: أنت مع من أحببت. لكن المحبة أيها المؤمنون لها علامات، فكما ورد في الآية التي ذكرناها في سورة التوبة وفي حديث النبي صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين، إلا أن الله سبحانه وتعالى نصب لهذه الدعوة، طلب لهذه الدعوة إثباتات وأمارات. لا يمكن أن تكون تحب الله وأنت تعصيه على الدوام ولا تتوب ولا تعود إليه. تعصي الإله وأنت تزعم حبه، لعمري هذا في القياس بديع، لو كان حبك صادقا لأطعته، إن المحب لمن يحب مطيع. فالله عز وجل أراد إثباتا من المؤمنين يدل على محبة الله، فقال سبحانه وتعالى: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم. فمن ادعى محبة الله يجب أن يثبت ذلك باتباع رسول الله صلى الله عليه وسلم.